قرية كبانة، وهي قرية كردية تابعة إداريا لناحية كنسبة، والتابعة بدورها لمديرية منطقة الحفة في محافظة اللاذقية. اسم القرية اسم كردي خالص، وأعتقد أنه متحور عن كافاني، والتي تعني ربة المنزل. عدد البيوت أكثر من 1000 بيت، وعدد السكان يتراوح بين 7 إلى 9 آلاف نسمة. كلهم كرد، لكنهم فقدوا لغتهم الكردية منذ زمن الاحتلال العثماني، حيث كان يحارب اللغة الكردية في نهاية هذا العهد. وبعد ذلك نتيجة سياسات الحكومات السورية الشوفينية المتعاقبة فقد هؤلاء الكرد لغتهم الكردية. في أواخر سبعينيات القرن الماضي حدث نزوح بسبب البعد عن مركز المدينة، والنزوح كان باتجاه مدينة اللاذقية وجسر الشغور. تشتهر القرية بزراعة أشجار التفاح وزراعة أشجار التبغ، ويقومون بتربية المواشي والتحطيب وصناعة الفحم. هناك ميزة جميلة في هذه القرية، وهي الألقاب، حيث ينادون بعضهم البعض بالألقاب، وهذه الميزة تميزهم عن بقية القرى في جبل الكرد أو جبل الأكراد. وصلتني هذه المعلومات من أحد أبناء المنطقة الكرد، وأنا ألقيها بصوتي. أنا علي عبد الله كولو، محام من منطقة الدرباسية. لكم الشكر.